بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعترته بعدد كل معلوم لك وبعدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعترته بعدد كل معلوم لك وبعدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. يا حنان يا منان برحمتك أستغيث. صل وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وعترته وأزواجه وذريته وأهل بيته بعدد كل معلوم لك وبعدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. يا نفاح يا مرتاح برحمتك أستغيث. صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعترته بعدد كل معلوم لك وبعدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. يا الله يا رحمن يا رحيم برحمتك أستغيث. صل وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وعترته بعدد كل معلوم لك وبعدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعترته بعدد كل معلوم لك وبعدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعترته بعدد كل معلوم لك وبعدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. يا حنان يا منان برحمتك أستغيث. صل وسلم على سيدنا
ومولانا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وعترته وأزواجه وذريته وأهل بيته بعدد كل معلوم لك وبعدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. يا نفاح يا مرتاح برحمتك أستغيث. صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعترته بعدد كل معلوم لك وبعدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. يا الله يا رحمن يا رحيم برحمتك أستغيث. صل وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وعترته بعدد كل معلوم لك وبعدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك.